السلام عليكم، شلون شباب؟ اتمنى تكونوا بخير وحياكم الله اخوان. نكتب صدر محمد وآل محمد، وحياكم الله اخوان. اليوم جايين نفتح صناديق صندوق الامداد، وحياكم الله اخوان. يلا بينا نفتح صندوق الامداد احنا سوا، حياكم الله. وي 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 وي، هاي العيون المتابعين، بعيوني. بعيوني بعيوني. بعيون المتابعين، بعيوني. بعيوني. لا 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 لا، لعيون المتابعين. يلا الاشتراكات، تك واحد يخلي اشتراك. ايوه، من الاشتراكات هاي العيون، شكو واحد خلى لايكات عن المقطع. هاي العيون هاي العيون المتابعين يدللون. ما ينطونك شي، ما ينطونك شي. هاي العيون، شكو واحد خلى اشتراك، اشتركوا، اللي ما يشترك هاي العيون. يلا حبايبي الكل تشترك. هذيك ما خليت لايك، خليت لايك، خلي لايك. ما تعطينا هاي لعيوني، بلكي الله يا بابا. احنا نريد بس الشنطة بعيون. شكو واحد خلي اشتراك. يلا حبايب خلي كل اشتراك. يلا حبايب ادبك ما خليت اشتراك. يلا حبايب اشتركوا. لا انطيني لبسة خايسة يا خايسة.